في طريقه اسمها الاقلاع. خلونا نجي هنا نقلع مع بعض يا رجال بدون ما نوصل بلوكات ولا شيء. يا خوي تبي تقلع معنا؟ يو هذا اللي ينحاش. جايك جايك، صبرا صبريشن، ويق ويق، خلاص بنجيك. وش تبي؟ السلام عليكم، الحين بنجيك، الحين بنجيك، السلام عليكم. صر لا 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 لا، الله ضيعتها، الله علي، GG. السلام عليكم. انحاش. السلام عليكم، معكم عارج لكم في حلقة جديدة من SkyWars. اليوم حلقتنا مرة اسطورية لأن ضافوا مابات قديمة مرة قديمة راح نلعبها بعد شوي، بس قبلها خلونا نوصل هالحلقة 5000 like، وبرضو إذا أنت مو مشترك اشترك وفعل جرس التنبيهات. وبرضو بسألكم سؤال قبل ما نبدأ الحلقة، متى تبون الوقت نزول الحلقات في الإجازة؟ تبونها 6 المغرب أو 1:30 الظهر؟ راح يطلع لكم حاليا تصويت على يسار أو يمين، الزبدة إنه فوق تعرفون أنتم. وبرضو ال stream متى تبون يكون وقت اوقات ال stream؟ صوتوا على يسار الاوقات اللي انتم تكونون فاضيين فيها عشان نقدر ننزل حلقات وبرضه نقدر نصور او نبث، معليش. طيب خلونا نخش ال game او نخش الاجيام، ال game كلها واحد يا donkey. game game اجيام، okay ندخل game بعدين نرجع لكم. رجعنا لكم مع اول game. ال map هذا يا عيال اقدم map في SkyWars، بس الحين رجعوه، كان موجود زمان والحين رجعوه ما ادري ليش، خاصة اتوقع ماباتهم فقالوا لازم نرجع ماباتنا القديمة. وبرضه ال map هذا مرة اسطوري والله، ما غريب انهم اصلا شالوه زمان، لانه map شوفوا يجون هنا ينزلون تحت، هنا تكون في مشاكل. بس انا عندي kit، هذا kit هذا يخليني اسبح بالمويه. دقيقة خلونا ناخذ ال protection IV. الله fire، خلاص وضعنا في السمباتيك. fire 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 يا حبيبي، اثنين double double. هذا الاول، تعال انت تعال بسرعة بسرعة خليني ادبلك يا حبيبي، عندي ال depth. هذا ال kit يخليني اسرع بالمويه. الله علي الله علي. برضو انت تعال دقيقة خي خي اصبر اصبر اصبر، خلينا نظبط وضعنا. دب هذا عندي بالله potion speed. والله مشاكل هنا، كله مشاكل يا حبيبي. هي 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 حبيبي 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 حبيبي، تعال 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 تعال، ايوه ايوه. اوه كيف ضربته انكسر على قلب. انحاش انحاش. هنا لا مفر لك، اذا نزلت هنا لا مفر لك، حتموت يعني حتموت. بالله وين ال ender pearl؟ واحدة بس كانت عندك. okay okay no problem no problem يا عمي، خلاص غثيت امنا. تعال يا حيوان تعال، ايوه نزل لي، تعال تعال. ايش تسوي؟ ترى هنا ما تقدر تنحاش، دائرة يا غبي دائرة. اذا كان ال map دائرة اقدر احجر له. باقينا اثنين، باقينا اثنين ما ادري وينهم. والله ان ال map خرافي، قسم بالله ال map خرافي كله جلد. السلام عليكم وينكم؟ okay هنا في واحد قاعد يطور يا غبي. احنا في map Tilted كل الناس يدرعمون. هاي خيو يا عمي، اي شوف ما قاعد اضربه ما قاعد يحترق، وسيفي يحترق. بتموت يا donkey، بتموت بتموت. لا والله عاش، والله ملقلق خوينا. اسحب عليه خلينا نروح للثاني. بالله انتم ايش قاعدين تسوون؟ تعالوا شوفوا يا الله ذب لي potion ذا ال donkey. ايو خيو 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 خيو، انقلع. مات مات GG. ايش كاتب لي؟ where you kill me. تعال بس تعال، where kill me ما ادري، بس تعال تعال. والله انه ملقلق خوينا، ملقلق يا ابوي. نتك بريالين والله. GG 7 kills والله GG، يعني تقريبا نص ال game. شلت نص ال game، ال game فيه 12 فانا شلت 7. هاي يا حلوة، تعال انقلع. بموت. كفو ما مت. برقع برقع، خل chest يا رب chestplate. الله حلو حلو، برافو برافو. تعال تعال خلينا ناخذ ال chest اللي هنا. okay شيء يا ابو كلب، تعال تعال عطني chestplate بالله، عطني الاغراض اللي معك. واللي والله اني اعطيته combo. دقيقة دقيقة. okay protection IV، حلو nice nice. السلام عليكم. شوف دروعه مدمج عيال، مدمج مدمج. تعال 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 حبيبي، تعال تعال يا قلبي تعال. okay قاعد يعطيني combo، قاعد يشبك مع combo، قاعد يشبك مع combo، بس حنا قويين. تعال تعال يا حبيبي تعال، ابلع نص قلب خلاص GG. بالله معك speed. اوه جاني واحد ثاني. لا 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 لا، ما اتفقنا على الغدرات، ما اتفقنا على الغدرات، ما اتفقنا على الغدرات. قاعد اطقه قاعد اطقه قاعد اطقه بالله. hero والله العظيم اني سبق. اوه اثنين قاعدين يتهاوشون فوق اكيد وطاحوا. انت انقلع، وانت برضو تعال. شوفوا clean map كله عبارة عن clean up ات. انت ايش تبي؟ ايش تبي انت؟ ايش تبي؟ ابلع. اوه والله اعطيتك combo. تعال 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 ابلع برضو ابلع. هنا ما تقدر تنحاش يا خويي. تعال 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 برضو انت، تعال تعال. اليكس اليكس اليكس، bye bye hi everything مدري وشو. GG. طيب. خلونا نضبط امورنا. protection IV، بدل هنا ما في شيء ثاني صح؟ خلونا نرجع نروح ندرعم نكمل. بقينا واحد. hi، صباح الخير، صباح الخير. شكله يلعب يا عيال، شكله يلعب. wow، okay تعال تعال يا ابوي، اعطيك spam كذا واطقك كذا، بعدين تجي انت، بعدين انا اسوي نفس الحركة، بعدين انت تجي ترجع لي، بعدين تجيني الحين، بعدين اجي اطقك، بعدين اذب عليك، بعدين استخدم الروح لان خلصت هذا، بعدين كذا، بعدين اطقك كذا، خلاص مت يا عمي. دقيقة دقيقة، اوه بغيت اطيح. دقيقة، عطنا اللافا. تعال تعال تعال، صار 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 صار. الله، GG. خلاص bye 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 bye، مع السلامة. اوه لسه عايش الحيوان. Around me are familiar faces. جاء مات. GG. 7 kills برضو نفس ال game اللي قبل. والله map اسطوري، والله انصحكم تلعبون فيه. تعال يا حلوة يا حلوة، السلام عليكم. شوف شافتني وراحت تفتح chest. خلاص انت شفتيني درمي علي. والله هذاك ال map خلاص غطى على ذا، غطى على map شاير. والله راح زمانك يا map شاير. clean up يا حبيبي، clean up محترم. ابلع GG. hi hi، 3، احسبوا يا عيال، احسبوا معي 3. خلينا نروح للنص، النص فيه واحد قاعد ياخذ الاغراض، الحين بيجيني يكفخني لان هو ماخذ اغراض. هنا في واحد، تعال ابلع كام. لا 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 لا، وين؟ شوف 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 شوف. لا لا، حتى ذا ال map جديد بس انه كريه. ذب عليه كذا حبتين. يا والله map كريه، مرة مرة كريه. اعطيه صفقة صفقتين يطير برا العالم. يعني هذا اللي بيروح النص بياخذ chest ات ترى ما راح تفيده، لانه مكان شوف ضيق، تشوفون يعني بوكستين كذا، 3 بوكسات يطير برا العالم. شوف زي ذا، شوف تشوفون، تعطيه كذا تعطيه كذا، شفتوا؟ شفتوا زي ما قلت لكم، حتى سناره مو box بعد. يا الله ذا سيفه. عشان لازم نصير مع بعض عشان نذبحك، لازم نصير مع بعض. والله اني حيوان، والله اني حيوان. دقيقة ما عندي ربيل. والله الله يا الاغراض، يقلع شكله اغراضه جامدة. ضف potion برضو. شوفوا اللي فوق شفتونه؟ بس بروح له، كيف اروح؟ يا الله. اوه okay okay، السلام عليكم اخوي، كيف حال؟ عساك طيب؟ عساك بخير؟ مشينا عنك، مع السلامة مع السلامة. دقيقة عطنا potion. فزنا. what؟ بالله بالله فزنا. ايش سويت انا؟ رحت هنا ورحت هنا وفزت. hi hi اخوي، كيف حالك؟ bye bye. برضه ذا map جديد، كفو والله كفو سكيورز. اخيرا اخيرا غيروا اشياء، غيروا مابات، غيروا كل شيء. ها تبي اجيك؟ ابشر، ما طلبت شيء والله ما طلبت شيء. السلام عليكم. لا لا تموت لا تموت، ابي okay كفو. قاعد اقول له مع السلامة بس GG. الحين مع السلامة، كيف حالك؟ والله الحمد لله. دقيقة دقيقة، هنا في برضه واحد. ما اصبر، ما اتفقنا ما اتفقنا ما اتفقنا. الله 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 يا ساتر يا ساتر. طق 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 طق. والله انه بلع كامل من حقه، ما يعرف اذا يتحرك. والله كفو كفو. برضه هنا في chest. Skeleton skeleton ولد عمي. امسك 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 يا ابوي، امسك سيف يا رجال. تعال درعم معي، يلا درعم درعم. come come come. اوه يا عيال هذا دروعه قوية. okay اقدر اسطح من هنا. انا ها درعم له درعم له يا ولد عمي. كي والله ما كنت تبني يا عيال، ده دروع مرة جامدة. okay اللي والعاب يا والله اني بلعت combo. تعال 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 الحقني الحقني. وهنا برضه في مشاكل. دقيقة دقيقة، انا احب اتلقف ترى. ها wow ما شاء الله. okay okay بلعني. لا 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 لا, لا. الله عليك الله عليك skeleton. دقيقة دقيقة skeleton. Okay skeleton. لا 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 حبيبي، لا لا يا ابوي، هذه حركات مش عندنا، مش عندنا هذه الحركات. تعال skeleton تعال، انقذك انقذك. الله تعال تعال تعال. والله ما انك ما سويت شيء بس يلا. وين باقي لنا اثنين؟ وينهم ذول الاثنين؟ Where are you go where are. Okay هذوليك يتمشكلون نفس الشيء. اطب انا clean up اخرب عليهم وافوز. الله والله اني حيوان قسم بالله. في هنا ستيف، بحكم انه ستيف راح اذبح اللي ضد ستيف، لانه ستيف بين علاقات دبلوماسية مسوي ذكي على راسنا. ها اي طح. Okay مع السلامة ستيف. Team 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 ستيف team team team. Okay team. شوف ها شوف شوف، انا بذبح خويي علشانك، والله اذبح خويي علشانك. ستيف خلنا نتيم، خلنا نصير اصدقاء. Team team team. يا اخي ذا من علمهم بالله اللافا، من علمهم؟ ماتوا يستخدمون لافا. تعال ستوف خلنا نصير اصدقاء. Team team. طيب يا متخلف، اقدر اجي هنا واكب مويه. اوه. والله طلع ذكي ستيف. شوف يا ستيف، اللافا اللي انت حطيتها والاغراض والحركات راحت. ستيف team ستيف، team ستيف. دقيقة خلنا طاح. الله يهديني يا اخي، خوفت ستيف بزيادة. مع السلامة ستيف. 8 kills. والله يا شيخ ايش هذا الجلد، ايش هذا الجلد يا انا. رجعنا لل map حقنا الحب. Hi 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 hi. لا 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 please please please. اوه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. انا ما احب الناس اللي زي كذا، ما احب الناس. اوه عشت يا عيال، عشت والله عشت، قسم بالله اني عشت يا عيال. دقيقة ما حد جاء للنص. الله شكرا لكم، انا احبكم برضو. والله ما حد جاء للنص، غريبة هذا ال map والله غريبة مرة. اتوقع قاعدين يتكفخون فوق. الله عليكم اي والله جو يا عيال، جو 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 جو. دقيقة خلينا نظبط امورنا. السلام عليكم. هي ما في نحشة. انزل انزل يا حيوان، انزل انزل، اقول لك انزلش، ما انزلش يا حيوان، انزل انزل يا عمي. انت تبي اقدر احرقك، وخر. لا يا حيوان والله انحاش، مشكلة يا عيال. دقيقة في حركة يا عيال، في حركة. هات هنا، والله ما دريت عنك، قسم بالله ما دريت عنك، صدق. يلا مت، get away، مت. okay GG. في طريقة اسمها الاقلاع، خلونا نجي هنا نقلع مع بعض يا رجال بدون ما نوصل بلوكات ولا شيء. يا خوي تبي تقلع معنا؟ يو هذا اللي ينحاش. جايك صبرا صبريشن، ويق خلاص بنجيك. وش تبي؟ السلام عليكم، الحين بنجيك، الحين بنجيك. السلام عليكم. صر لا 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 لا، الله طيعتها، الله علي GG. السلام عليكم. انحاش، تعال يا ابوي تعال انحاش. والله GG، والله 3 kills بس يا اخي crazy، يقول لي مجنون. GG حبيبي والله انا مجنون. دقيقة اصبر خلينا ناخذ اغراض. ايش فيك يا غبي؟ ترى كنت سكيت بالبلوكة، سكيت بالبلوكة. طيب تعال تعال ابلع، خذ ابلع يا ابوي. عطني السيف حقك، وين السيف حقك؟ عطناه، بدل. Okay GG. برضو عطنا هنا، في احد جاء؟ اوه تجمع الكلاب. شو انت يمين؟ اي طاقة. تعال تعال، نص قلب يا عيال، اضربوه ترى نص قلب. يا خير تاخذ ال kills، خير تاخذ ال kills، خير تاخذ ال kills. انقلع GG يا عيال. شو والله العظيم دلوخ، يسكون بذي البلوكه يروحون ياخذون اغراض. يا عمي ترى كنت تدمج، تبلع damage، تعرف يعني كيف تبلع ال damage؟ GG ابلع. هنرجع لورا اللي كان ينبطني قبل شوي، وينه؟ مات؟ اي والله ذبحه ذا شكله. تعال انت قاعد تزبط اغراضك هنا يا غبي، لا ما تزبط اغراضك. والله 4 kills كفو، باقي لنا 2. وين؟ تعال انزلوا عيال. لا لا بمسك، تعال تعال انزل. Okay قلت بمسك. انقلع. طاح؟ اي والله طاح. طيب يلا. Okay هذا في وقت. يا الله ذا الدلوخ ما يعرفون ذا، يطيحون زي العالم الناس. Hi team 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 team. Okay انا اعطيتك فرصة، اعطيتك فرصة، اعطيتك فرصة حياة. ما تبي team؟ انقلع. تعال تعال تعال، الحين تنحاش. شوف شفت انا قلت لك تعال team، بس انت ما تبي team. تعال تعال. والله العظيم وينحاش بعد له وجه. والله GG. طيب هنا وصلنا المقطع، يعطيكم العافية على المشاهدة، لا تنسون تضغطون زر ال like، خلونا نوصل 5000 like، واذا انت مو مشترك برضو اشترك وشوف مقاطع اللي قبل، واتمنى انك يعني استمتعت بالمقطع هذا، وشكرا. وكان معكم عادل اي ام جي جي، نشوفكم الحلقة الجاية، السلام عليكم. ادري نهايتي طويلة بس يا اخي ليش ما تحط like؟ والله يعني اصبر الحين انت نهاية الفيديو، يعني انت تابعت المقطع كامل وانا اصلا تعبت عليه واشتغلت عليه، ليش انت الحين ما تحط like؟ يا اخي حط like الحين، حط like وخلاص. حطيت like؟ لا ما حطيت like صح؟ وقاعد تنظرني بعد يا اخي، اطلع برا المقطع خلاص، هنا ما في شيء ثاني خلاص، يلا اطلع برا المقطع. السلام عليكم.